أنا معروف في صنعاء أحيي حفلات أنا وإخواني، والناس بيحبوا صوتي كثير. أخي لطف بيعلمني الموسيقى عشان ما فيش مدارس جنبي. أقرب مدرسة تعليم الغناء بعيدة حوالي 4 ساعات من منزلي باليمن. قدمت على برنامج The Voice Kids. الآن The Voice Kids مدرسة يعلمنا الغناء باحتراف. حبيب قلبي يا علي، لما تكون في المسرح غني كأنك في البيت، خرج كل ما لديك من إحساس. تفضل. يلا باي. لما أكون على المسرح بكون سعيد، الجمهور بيتفاعل معي بطريقة حلوة. أنا فرحان كثير لأني راح أغني على مسرح The Voice Kids. إن شاء الله المدربين يلفولي. حبيبي يا علي، أنا في دارك. 1 2 3 4. ولا سلام من بعيد، ولا رسالة يهاجر في يد ساع البريد، في يد ساع البريد. أنا في انتظارك تقابلني وتسمع قصتي حتى النهاية، وانت اختيارك كثر الجفا ما يفيد، حرام ما دمت تهجر وتبعد بعيد. كلمة وانا وجبر خاطر، ولا سلام من بعيد، ولا رسالة يهاجر في يد ساع البريد، في يد ساع البريد. اسمي علي المهتدي، عمري 14 سنة، من اليمن. أهلا وسهلا. علي، أنت اليوم عم تغني مطرب مش مشترك. صح. أنت مطرب. وأنا أساسا بعشق هذا الغنى اليمني، وأنا كتير مبسوط إنه برمت لك وحسيت فيك أول واحد. تسلم، شكرا. علي، عندك خبرة في صوتك ما شاء الله، مش بتاعت سنك خالص. غناك مظبوط، متمكن، وبعدين في النص التاني من الغنى بتبتدي تعمل تحويلات في المقامات براحتك، بتقول اللي انت عايزه وما شاء الله مرتاح جدا وامتعتنا، وانا اتمنى ان انت تكون في فريق. يا علي، مين رح تنقي؟ علي يا علي يا الجمل يا علي. بختار غاص الحلاني. علي صوت كامل، من الأصوات اللي عندها خبرة، وفعلا بيستحق انه يكون معنا، وبيستحق انه كنا نبرمله. انا فخور فيك في الفريق تبعي، صدقني انا بعتبر هلا معي بالفريق مطرب. وانا فخور ان انت موجود في ذا فويس كيدز حتى بالرغم من انك مش في الفريق. مبروك يا حبيبي، احسنت وامتعتنا. فريق الابطال هاي لك. زعفولة.